سلام البنات، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم فيديو جديد وحدي. على غالب مريوم عندها ظروفها ما تنجمش، mais ميسالش، حبيت نبارطاجي معاكم باش نعملوا ملوخيه. اكيد توانسة الكل يعرفوا الملوخيه، مانيش اول وحده، اما ميسالش، حبيت نبارطاجي معاكم شنو نستحقوا. الملوخية هي ال base الاولاني، ونستحقوا الرند والزيت. راهي الملوخية تاكل برشا زيت. هاكا ال texture نتاعها، هاني déjà نوريكم ب l'étape par étape. لازم تكون جاريه، حطيتها على نار هادية على الاخر، اقصى درجه، و en même temps حتى الماء قاعد يغلي. لهنا بدات تغلي معايا، لازمنا نضيفوا لها الماء سخون. راهو هذاك مليان الكل، عبيته سخنته وباش نصبو على مرتين خاطرها سخونه. مع هي تبدا معناها بدات تسخن وتبقبق و même temps الماء سخون، معناها باش تولي ال texture نتاعها هكا كيما فيها تزلبيط هكا، ترى كيفاش ما يعرفوها التوانسة الكل. صبيتو على مرتين، هاني وريتكم par détail. سكرت عليها، خليتها تطيب، راني طيبتها في الكوكوت. خديت طرف اللحم، فوحته بالتابل والفلفل الاكحل والفلفل زينة حاره، زوز ريوس ثوم، الملح حسب الرغبة أكيد. وراو ننصحكم نصيحة لهنا في اللحم، بيتوه قبل بليلة، فوحوه وبيتوه في الفريجيدير. نستحقوا الهريسة العربي وباش نزيدو الثوم poudre، voilà هاكا. وراني لهني ضفت حاجة أخرى ونسيت ما وريتها لكمش، اللي هو النعناع الشايح. ما تنساوش النعناع الشايح. نرجعوا للملوخية متاعنا، نحركوها أو كنا نقعدو كل مرة مرة نحركوها، فهمتوا؟ غطيت عليها وتوا حسيتها بدات تقر في زيتها، نضيفوا لها اللحم. هي راهي الكل في الكل، راهي هي الملوخية أقل حاجة 6 سوايع، باش يكونوا في علمكم، الملوخية 6 سوايع راهي تبدا طايبة، أما احنا ديما نحبو بزيد سوايع. راني أنا نوصل نطيبها حتى ب10 و12 ساعة. راني على فكرة معناها نقليها قبل بليلة، نعمل لها 4 سوايع وحدها، ونقوم يوم غدوة نقوم كيما حنقولو 6 متاع الصباح، نضيف نحط اللحم وخليها تطيب مدة 5 4 سوايع أخرين، معناها فهمت، فما 10 سوايع بالمرتاح. اما هي راهي 6 سوايع تحضر. وكمل انا هنا ماما طيبتها، ربي يفضلها، مانيش انا، راني ماما وانا نصور ومعايا اختي زاده. لهنا ضفت، لهنا ريتوها déjà بدات تقر في زيتها. لهنا ضفت مغرفه متاع ثوم، بصل. رانا مش كيما كل، كيما حنقولوا كل بلاصة وكيفاش يعملوها. احنا كيما ماما تعملها مبدعة شوية كيما احنا نقولوا. وضفت مغرفة طماطم، فما برشا ناس ما يضيفوش الطماطم. وكملت سكرت عليها وطابت لين قرت زيتها. ريتها الزيت لازم يكون يغطيها. وهذه هو كان فيديونا متاع اليوم، هاو كصحن الملوخية متاعنا. ان شاء الله كنت ظريفة عليكم، ان شاء الله كنت خفيفة، وان شاء الله تجربوها وتقولولنا. فيديو اخر ان شاء الله، سلام.